دونك السلام عليكم الخوت، كيف ما خليناها في دي فيديو قبل على حساب الخلاص باغ هاد الانترميديير ديال باي ماي تويشن. هذا انترميديير كتقدر تخلص معاه لي فخي سكولاريتي ديالك على حساب مدرسة، تخلص معاه لي فخي دادميسيون، تخلص معاه كونفيرماسيون سياج، اي حاجه بغيتي تخلصها تقدر تخلصها باغ هاد الانترميديير. راه كونفيونس انا خلصت معاه هاد لاصوم اللي غنوريكم دابا. دونك انا اللي بغيت نشير ليه غادي نرجع معاكم لي فخي سكولاريتي اون ديتاي، غادي نوريه لكم في واحد الايميل. دونك انا هاد النقطه اللي بغيت نشير ليها ان لي فخي سكولاريتي بور لا بروميير سيسيون خاصك تخلصها باش تتفادى مشاكل. حنايا ملي كنا غنجيو كانوا طراو بزاف ديال المشاكل، ان بنادم كيقول ليه ولاو كيقولوا ليه خصك تخلص لا سيسيون ديالك الاولى عاد تقدر تمشي، ولاو كيحبسوا بنادم في المطار هادي. دونك هذا موضوع بوحدو غادي ندوي عليه ان شاء الله، وغادي نوريكم كيفاش تاخد البي ديالك مع من جيت، مع سميتو الكومباني اللي جيت معاه، كيفاش تقطعت، كيفاش الا كان باقي لوطيل ما حنا كنا جينا في كارونتين وهادشي. دونك راه قائمة عريضة دابا. انا اكطويلمون راني في مونكطل باغتون في مونكطون على الكارونتين مع سي سي ان بي. دونك غنحاول نستغل هاد لا بيريود هادي اللي كندوز منها ديال 14 جوغ، غنحاول ندير فيها دي فيديو غنشرح فيها لا بروسيدير، حيت من بعد يقدر ما يبقاش عندي لو طون بانني ندير هادشي. دونك راكم عارفين كل واحد كيجي هنا باش يدبر على راسو، هادشي اللي كاين. دونك انا النقطه اللي بغيت نشير لها هو هاد لاصوم اللي بغيت نخلص هاد الفخي سكولاريتي. انا اللي بغيت نقول عاوتاني هو سي سي ان بالمدرسه ما كتقولش لك خلص لي لي فخي. دونك جيت لهنا وخلص، ولكن ولاو كيطراو مشاكل بزاف في لايروبور. كيشوفوا لك الوراق ولاو عندهم ما عرفتش ديك لوتوريزاسيون اللي عندهم منين جايه. احنا فريمون ملي كنا جايين راه تسخسخنا ديال بصح، هادشي غنعاود ندوي عليه من بعد. دونك دو بريفيرونس انك تخلص لا سيسيون ديالك الاولى باش يعرفوك راك جاي ديريكتومون جاي مقصد هاد المدرسه، ما غاديش تبدل حيت كاينين دي ستوديو كيبدلو اكسيتيرا. دونك انا دو بريفيرونس تخلصوا هاد لاصوم هادي، هي فك مخلص راه غادي تحط الفلوس، ها هي خلصها وصافي وتتحيد عليك المشاكل، تتجي هاني ان شاء الله الرحمن الرحيم. دونك انا اللي بغيت نقول هو هذيك لاصوم كتجي كبيره، كتجي شي 35000 مغربيه. دونك انا كاينه هنا لوبسيون ديال كارت كريدي فيزا، مي جو بونس با كاينه شي كارت كريدي غتخلص لك هاد لاصوم كامله. انا على حسب المعرفه ديالي ما عارفش شي كارت فيزا تخلص لهاد لاصوم كامل. دونك غيبقى لا ميثود باش تخلصو دير ترونسفير بونكير. دونك غادي تجي هنا غتختار لوبسيون ديال ترونسفير بونكير، غادير افيكتوي لو بايمون. دونك هنا نديرو بايمون جينيرال، درنا افيكتوي لو بايمون كيف ما درنا في الفيديو ديال البارح. راه عمرنا هادشي كامل، عمرنا هادشي. الا كنتي انت اللي غتخلص غدير ايتيديو، غتعمر لي زانفورماسيون ديالك. كان البارون ديالك غدير لي زانفو ديالو، كان شي حد من العائله ممبر د لا فامي غيدير سميه كنيه لادريس اكسيتيرا. دونك هادشي دوزناه البارح، جو بونس راه ساهل. بياس ديدونتيتي تعمر النيميرو ديالها، تيليشارجي تصور، تيليشارجي دات ديكسبيراسيون. دونك هادشي ساهل. ابري صافي ملي كدوزو هادشي كيعطيوكم هاد لا ليتر دوتوريزاسيون. ها هي كيف ما كتشوفوا معايا لا ليتر دوتوريزاسيون. شنو كيكون فيها هاد لا ليتر؟ كيكون فيها كاع لي زانفورماسيون. هادي راه ديالي نيت، ها لا ماتريكول ديالي، ماتريكول ديالي، سميه وكنيه، سميه والكنيه ديال الوالد ديالي اللي يخلص ليا. دونك وكتجي هنا هما كيعطيوك كاع لي زانفورماسيون. ها هي لاصوم، الكوليج اللي غتخلص ليه، لادريس فين كاينه هادي، او كيعطيوك هاد الايبان بحال كيبقى لها كيتسمى بحال الريب. انا راه ماشي كونسيير ديال لا بنك باش زعما ولا كونسيير ولا ديريكتور ديال لا بنك باش غندخل معاكم في هادشي. دونك انا غير كنسهل عليكم لا ميثود باش كل واحد يدير داكشي اللي بناسبو. دونك انا لوكا ديالي خلص باغ هاد الانترميديير. هادشي اللي درت هو اللي كنبارطاجي معاكم، ما كنزيد من راسي ما كنقص. دونك كيما كتشوفوا هادشي كاينين لي زانفورماسيون كاملين ديالو. كتخرج هادي بي دي اف، كتمشي كديها للمدرسه مع لادميسيون ديالك. هذاك الشيء كتقول لهم فوالا انا راه بغيت ندير واحد البيمون لي فخي سكولاريتي ديال المدرسه. دونك صافي كياخذوا لي زانفورماسيون و كيصيفطوا ليهم لي فون. صافي هي كياخذ شويه الوقت، واحد 15 جوغ. انا بعدا كانت خدات لي شي 30 جوغ. درت مع الشركه العامه شحفوني. دونك كيقول لك ما عرفتش انا علاش داروا هذاك الشيء، مي خدات لي الوقت.
ومني واخا تشوفوا الفلوس تهزات من الكونت ديالكم، خاصكم واحد الكود سويفت. غادي ندوي عليه حتى هو. داك الكود سويفت ملي كتاخدو من لابوك وكتصيفطوا لهاد الانترميديير ديال باي مايتويشن، كيقدروا دغيا يلوكاليزيو البيمون ديالكم، دغيا كيقدروا يجبدوه، كيعرفوه منين دار. دونك ان فوا كتاخد هذاك السويفت كيتسمى كود سويفت، كتاخدو من لابونك، كتصيفطوا لهاد باي مايتويشن باغ ايميل. دونك دغيا كيلوكاليزيو البيمون ديالكم، فوالا من بعد كيصيفطوا لكم ايميل كيقول لكم راه البيمون راه وصل، صافي راه وصل للمدرسه. دونك هنا مزيانين متفقين. غنرجع معاكم لي فري ديال سكولاريتي. هذا ايميل ديال سي ان بي. دونك هادشي راه ما كنجيبوش من راسي، هذا راه ايميل بونجور كذا كذا. هنا غايديروا لكم هذاك الشيء اون ديتاي، لي فري اون ديتاي. هنا قالوا لي vous avez déjà payé votre première tranche، هذه كتسمى حتى هي هاد 500 دولار هي ديال الكونفيرماسيون، ها هي ريزيرفاسيون بسياج. المهم هنا كاين هذاك الشيء اون ديتاي. دونك التوتال بوغ لاني كوليجيال هو 9178. باش تقرا عام كامل بروغرام ديال العام غطلع لك بهادي، حيت ناقصه لا بورس. ها هي هنا، ها هي موا لا بورس. حيت دابا الا خلصتي، انا نشرح لكم، الا خلصتي هاد 10178 دولار كنديان خلصتيها في ملي غيسالي العام غيعطوك لا بورس ديال 1000 دولار، فهمتوا؟ دونك حتى لما كنتيش باغي هذيك لا بورس ما بغيتيهاش غادي تحيد لك، ها هما هنا دير لك موان لا بورس، غادي تبقى لك 9178 دولار كنديان. فوالا دابا حنا متفقين. Ou les frais de scolarité pour l'année collégiale sont divisés par deux. Donc la première tranche payable en septembre et la deuxième tranche payable en janvier. Donc payable en septembre 2020. انا هاد ليميل كانوا صيفطوا ليا هما. دونك ها هما في هذاك الشيء اون ديتاي. ها هي لا سوم اللي كنت قلت لكم ديال 4793 اللي وريتكم هنايا في هاد باي ماي تويشن. ها هي داكشي راه ما تنجيبوش من راسي. دونك هادي غتخلصوها في سبتمبر. كاينه لا بروميير سيسيون وكاينه لا دوزيام سيسيون، وحده غتخلصوها في سبتمبر وحده غتخلصها في جونفي. هادي اللي في جونفي انا باقي ما خلصتهاش، خلصت غير لا بروميير سيسيون هي اللي خلصت هاد لاصوم ديال 4793. وديال جونفي كما قلت لكم باقي ما خلصتهاش. على حساب الدوسي فينونسي ديال بيرمي ديشيد وهداك الشيء دا تا هو خاصو يتشدوا عليه الراس وصراحه. المهم انا نقرا لكم هاد لا نوط هادي وديك الساعه غنهضروا على هادشي اون ديتاي. Il faut également se rappeler que l'exigence de l'immigration est de démontrer que vous avez un montant de 10 000 دولار كنديان. هاد 10 000 دولار كنديان باش تعيش هنا في لا بروفانس خصك تكون عندك واحد 10 000 دولار كنديان في عام واحد باش تعيش. خاصك تبين لهم انت عندك انك عندك لي فون باش تعيش هنا في لا بروفانس. خاصك تبين لهم انك عندك لي فون باش تقرا هاد البروغرام ديالك وباش تمشي وباش تجي. خاص يكون عندكم لي فون قد ما كانوا لي فون قد ما مزيان. فهمتوا واش كنقول لكم؟ قد ما كانوا عندكم لي فون عندكم لا بوسيبيليتي باش الكونت يكون بيان اورغانيزي. ماشي كنقول لكم غير حطوا الفلوس بقاو تحطوا، لا، خاص يكون الكونت خاص يكون مجاري، خاص يكون كتدخل ليه فلوس كتخرج منه فلوس، عندك واحد لا سوم تري انتريسي. دونك ماشي تجي تحط لهم باغاج ديال الفلوس في دقه غيعرفوك انت شديتيها هزيتيها تسلفتيها وحطيتيها باش تاخذ بيرمي ديتود. نو ما غيعطيوكش، غير نساو القضيه. خاص الكونت يعرفوا انك اكزاكتومون عندك لي فون، فلوس ديالك داخله خارجه، هادي كتدخل فلوس كتخرج فلوس. دونك هذاك الدوسي فينونسير غندويو عليه ان شاء الله من بعد. المهم نكمل لكم هذه frais de scolarité de la première année. Donc vous devez montrer la preuve que vous possédez au moins 20 000 dollars pour vivre la première année au Canada. هادشي اللي داوين عليه حنايا. دونك عندك 10 000 دولار باش تعيش و 10 000 دولار باش تقلع. دونك توتال شحال هي 20 000 دولار. دونك خاصك 20 000 دولار باش تقرا وباش تعيش. خاصها تكون عندك في الكونت ديالك هذه او مينيموم. دونك هذه كنقول لكم او مينيموم خاصها تكون عندكم في الكونت بونكير ديالو اللي غتدفعوا به الدوسي فينونسيال بيرمي ديتود. هادشي اللي كاين. جو بونس دويت على لي فري، دويت عليهم اون ديتاي بشحال غيطلع لك العام. دونك هاد سمحوا لي. دونك هاد لا سوم ديال 9178 راه غير العام واحد. دونك الا كان عندك بروغرام ديال عامين راه ضربها في جوج باش تكونوا عارفين، ضربها في جوج. دونك راك عارفين شحال كان عندك بروغرام واحد، بروغرام ديال عام تانا
غادي تجيك هاديك لاسوم، دونك تقدر تبين ليهم لي ريسورس باردون لي ريسورس فونونسيو ديالك. تقدر تبين ليهم راك قادر تقرا هنا عام وقادر تعيش هنا عام. الا كان بروغرام ديال عامين تقدر شنو نقول لكم، تقدر تبين لهم بانك غتقرا العام الاول والعام الثاني تقدر ديبالي، فهمتي؟ عاوتاني عام بعام كما كنقولوا. مي العام الاول خاص يكون عندك ناضي، خاصك تبين لهم انك قادر تقرا العام الاول، قادر تسيفيني هنايا في نيو برونزويك، قادر ديباني لا سيتوياسيون ديالك كما كنقولوا. دونك لي ريسورس فينونسي ديالك خاصهم يكونوا ناضين، دونك هادشي كيركزوا عليه باش يكونوا واضحين. دونك انا كيف ما شرت من قبل، ماشي تغونفلي الكونت، ماشي تجي تحط فيه واحد لاصوم تكركف فيه الفلوس، لا، خاص الكونت يكون بيان اورغانيزي، داخل فلوس خارجه فلوس. هادشي اللي كاين. دونك الا كانت عندكم لا بوسيبيليتي ان الكونت يكون مزيان، فوالا مزيان دفعوا به، ما كاينش مشكل. دونك غادي يجيو عاوتاني شنو غادي يخصكم في الدوسي فينونسي ديالكم. شنو غادي يخصكم في الدوسي اون جينيرال، شنو لي بابي اللي غيطلبوا لكم، هذاك الشيء غادي ندويو عليهم من بعد. دونك هنا لي فخي راكم عرفتوهم اللي انتريسي. دونك انا راه فاش بغيت نجي قلبت على المدارس هذه، ما لقيت هاد السي سي ان بي هي ارخص مدرسه، جو بونس ارخص كوليج لقيته هو هذا. دونك كلشي الشيء الاخر اللي قلبت عليه غالي. دونك ارخص وحده اللي لقيت هي هذه. هادشي اللي كاين، هادو هما لي فري اللي غتخلصوا في عام، راهما بيان ديطايي. غادي نخلي لكم هنايا، ها هو نخلي لكم الايميل باين، نشوفوه مزيان ديك الساعه ونحيد لاباج نفيرميها. دونك راه بيان ديطايي، كوتيزاسيون لي étudiants، فخي تكنولوجي، اسيرونس سونتي، فخي دو سكولاريتي، كلشي كاين، كلشي بيان ديطايي. دونك هادشي اللي كاين. بالنسبه للدوسي فينونسي غادي ندوي عليه من بعد، غندوي على بروسيدير ديال بيرمي ديتود. دونك كنحاول كل مره ندير فيديو باش نبارطاجي معكم لانفورماسيون. لحد انا كاين في الكارونتين، انا جو سوي بريزوني ميتنو، ما كتخرج ما والو، لا شومبر فيرمي، لا فونيت فيرمي. دونك هادشي ماشي موضوعنا. دونك غير باش تعرفوا حنا في هاد البريود ديال كوفيد ماشي ساهله صراحه باش وصلنا. كاينين مصاريف زايدين، وكاين تعب حتى هو زايد، فهمتوا؟ دونك راكم عارفين هادشي ما غندويش عليه دابا. دونك انا جيسبيغ هادشي يحيد وكلشي يكون مزيان، ونهار لي زيتيديو اللي غيبغيو يطلعوا العام الجاي ان شاء الله تكون الطريق ميسر ليهم، بلا هاد القوه لي كونديسيون، بلا هاد قوه لي زيكزيجونس ديالهم اللي دايرين. دونك كاينين بزاف صراحه مرض مع كوفيد. دونك 3 ديال لي تيست. دونك هادشي غنحاول ندوي عليه في فيديو اخر. الا كان باقي هاد الكوفيد هذا راه تستافدوا من هادشي اللي غنعطيكم، ما كانش تحيد، راه داكشي اللي بغينا. دونك هادشي اللي كاين، وغادي نديرو فيديوهات اخرين. غنحاول في هاد لا بيريود انا اللي مدوز هنايا غندير لا بروسيدور من ا حتى زيرو ان شاء الله. والله يسر، الله يسر للجميع، والله ولي التوفيق.